تخيل إن يوم عادي جدا في متجر لألعاب الفيديو يتحول فجأة للغز غامض يهز مدينة كاملة. في يوم من شهر يناير سنة 2007 في جريمة حصلت جوه متجر، وكل الناس كانوا فاكرين إن حل الجريمة دي هيكون سهل، بس مع مرور الأيام القضية دي هتتعقد جدا، والشرطة ما كانش عندهم أي دليل يعرفوا من خلاله المجرم الحقيقي، لحد ما أخيرا هتوصل مكالمة للشرطة هتكون هي السبب في حل لغز القضية. يا ترى إيه اللي حصل في المتجر، ومين اللي عمل الجريمة دي، وإزاي الشرطة في النهاية هيوصلوا للمجرم؟ ده اللي هنعرفه من أحداث قصتنا. بس قبل ما نبدأ عايز أقول لكم إن في كلمتين مهمين جدا هقولهم في نهاية الفيديو، فياريت كلنا نتفرج على الفيديو للنهاية ونستنى الكلمتين اللي هقولهم. ياريت كمان كلنا ما ننساش نصلي على النبي ونعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل فيديوهاتنا. أمبر بيلكن اتولدت يوم 6 ديسمبر سنة 1981 في مكان اسمه سان أنطونيو موجود في تكساس، ولأنها كانت الطفلة الوحيدة لأبوها وأمها فهم الاتنين كانوا مهتمين بها جدا وبيعملوا لها أي حاجة نفسها فيها. أمبر من صغرها وهي بتحب الحيوانات جدا زي القطط والكلاب والسلاحف، وأي حيوان من دول كانت بتشوفه في الشارع كانت بتاخده معاها للبيت، ومن حبها في الحيوانات دي كانت بتحلم إنها لما تكبر تشتغل طبيبة بيطرية. فعلا أمبر خلصت المدرسة الثانوية وكانت بتخطط إنها تدخل للجامعة، بس قبل ما تعمل كده قررت إنها تشتغل لفترة لحد ما تجمع مبلغ كده من المال وتدفع بيهم مصاريف الكلية لنفسها. أمبر قدرت إنها تلاقي وظيفة في متجر لألعاب الفيديو وقدرت تثبت نفسها في شغلها الجديد، عشان كده كل الناس هناك كانوا بيثقوا فيها، وقدرت إنها تبقى مديرة المتجر ده خلال وقت قليل جدا. وبعد 3 سنين من شغلها في المتجر ده، وتحديدا سنة 2005، أمبر اللي عندها 25 سنة قررت إنها تدخل كلية الطب البيطري زي ما كانت بتحلم طول عمرها، بس للأسف مش هتلحق إنها تحقق حلمها. يوم 29 يناير سنة 2007 أمبر كانت المفروض تفتح المتجر عشان تبدأ الشيفت بتاعها، ولأن زي ما قلنا أمبر كانت هي مديرة الفرع ده فهي كانت متعودة إنها بتوصل أول واحدة لهناك، بس في اليوم ده تحديدا ما كانش فيه أي أثر ليها، وحتى ما كلمتش حد تقوله إنها مش هتعرف تيجي. باقي الموظفين لما لقوا إن المتجر مقفول حاولوا إنهم يكلموا أمبر، بس هي ما كانتش بترد عليهم. تواصلوا مع المركز الرئيسي عشان يقولوا له على اللي حصل وإن أمبر ما فتحتش المتجر. فعلا الفرع الرئيسي حاول يرن على التليفون بتاع المتجر عشان لو هي جوه، بس برضه ما كانتش بترد عليهم. المركز الرئيسي طلب من واحد من الموظفين اللي هناك واللي اسمه جيوفاني إنه يقرب شوية من المتجر ويشوف لو في أي حاجة غريبة هناك. بدأ يتمشى حوالين المتجر عشان يشوف لو في أي حاجة غريبة ويحاول يبص من أي شباك، بس برضه ما كانش فيه أي حاجة غريبة، عشان كده قرر إنه يمشي. تواصل مع الإدارة وقال لهم على كل اللي حصل، وحاول كمان إنه يكلم أمبر أكتر من مرة، بس لحد دلوقتي أمبر ما كانتش بترد على أي حد. حوالي الساعة 2 الظهر الإدارة تواصلوا مع جيوفاني للمرة التانية وطلبوا منه يروح للمتجر ويشوف لو في أي جديد هناك. جيوفاني وصل لهناك ولقى برضه الأنوار مطفية والأبواب مقفولة وكل حاجة كانت زي ما هي، بس المرة دي لما بص من الشباك لقى واحد كان موجود جوه المتجر. الشخص ده كان اسمه براندون، وكان زميل ليهم في المتجر اللي هما بيشتغلوا فيه، وكان معاه المفتاح بتاع المتجر لأنه أصلا كان المساعد بتاع أمبر. براندون لما شاف جيوفاني فتح له الباب عشان يدخل، وجيوفاني أول لما دخل هناك لاحظ إن المتجر كان متبهدل جدا، وكل صناديق الألعاب كانت مرمية يمين وشمال، وحتى الخزنة بتاعت الكاشير كانت مفتوحة وفي فلوس كانت واقعة منها على الأرض. يعني واضح جدا إن في عملية سطو حصلت على المتجر ده، بس الغريب إن براندون كان بيتصرف وكأن مفيش أي حاجة حصلت. جيوفاني لما شاف المنظر ده اتجه بسرعة ناحية أوضة المدير، لأن أوضة المدير ده كان فيها الخزنة الكبيرة اللي بيجمعوا فيها كل الفلوس في نهاية اليوم. وأول لما وصل لهناك شاف منظر مرعب، كان في جثة مرمية على الأرض وفي كيس بلاستيك لونه أبيض ملفوف حوالين رقبتها. عشان كده جيوفاني كلم الشرطة بسرعة، قال لهم على كل اللي شافه. الشرطة وصلوا بسرعة للمتجر ولقوا إن الجثة اللي موجودة في أوضة المدير كانت جثة أمبر، وأول استنتاج الشرطة وصلوا له إن المتجر حصلت عليه عملية سطو وأمبر اتقتلت خلال عملية السطو دي. كان طبيعي جدا الشرطة تفكر بالطريقة دي، لأن الخزنة بتاعت الكاشير كانت مفتوحة ومتاخد منها فلوس،
وكمان الخزنة الكبيرة اللي موجودة في أوضة المدير كان متاخد منها كل الفلوس اللي فيها. الشرطة لقوا كمان إن العربية بتاعت أمبر كانت في الجراج اللي قدام المتجر، وأبواب العربية دي كانت مفتوحة، والموبايل كان موجود على كرسي العربية. الموضوع كان غريب جدا بالنسبة للشرطة، وكانوا بيسألوا نفسهم هو إيه اللي يخلي أمبر تسيب العربية بتاعتها مفتوحة وكل الأغراض بتاعتها كانت موجودة في العربية. الحاجة برضو اللي مش منطقية بالنسبة للشرطة هو إزاي المجرم دخل وخرج من المتجر، خصوصا وإن جيوفاني لما وصل للمتجر الصبح كل الأبواب كانت مقفولة. المحققين لما دوروا في مسرح الجريمة عرفوا إن المجرم مش بس سرق الفلوس اللي في الخزنة، ده كمان سرق حوالي 50 CD عليهم ألعاب وجهاز إكس بوكس وجهاز بلاي ستيشن، والحاجات دي كان سعرها حوالي $6000. الشرطة بعتوا جثة أمبر للتشريح، والطب الشرعي حدد إن سبب الوفاة هو الاختناق. يعني واضح إن المجرم ربط راسها بكيس البلاستيك اللي هم لقوه في مسرح الجريمة لحد ما اتخنقت وماتت في مكانها. اكتشفوا كمان إن أمبر كانت مربوطة من إيديها بشريط لاصق وتعرضت للتعذيب كتير جدا. يعني المجرم كان رابطها وبيعذبها عشان حاجة معينة، وبعدين فك إيديها وسابها في مسرح الجريمة. المحققين بدأوا يتكلموا مع كل الموظفين اللي في المتجر، وعرفوا منهم إن أمبر بتروح الشغل كل يوم الساعة 9 الصبح، مع العلم إن المتجر ده كان بيفتح الساعة 10 الصبح. أمبر كانت بتروح شغلها كل يوم بدري عشان تاخد الفلوس من الخزنة تنقلها للبنك، وبعدين ترجع تبدأ يومها مع الموظفين بشكل طبيعي. الشرطة اتكلموا مع الناس اللي عايشين حوالين المتجر، وعرفوا منهم إن في اليوم ده أمبر فعلا وصلت للمتجر في الميعاد اللي هي بتيجي فيه كل يوم وفتحت في ميعادها. يعني أكيد ده الوقت اللي حصلت فيه الجريمة، لأن أمبر دخلت المتجر وما خرجتش مرة تانية. الشرطة بدأوا يدوروا في الموبايل بتاع أمبر، ولقوا إن آخر رقم تواصلت معاه كان رقم لمدير لفرع تاني من نفس المتجر. الشرطة تواصلوا مع الراجل ده، وهو قال لهم إنه فعلا كلمها الساعة 9 الصبح، وهي قالت له إنها موجودة في المتجر. بس فجأة أمبر قالت له إنها هتقفل دلوقتي، وقفلت معاه الخط من غير أي مقدمات. الشرطة لما جمعوا كل المعلومات دي مع بعضها بدأوا يفكروا إن اللي حصل ده أكبر بكتير من إنه يكون عملية سطوة عشوائية. ده واضح جدا إن المجرم كان عارف أمبر، وعارف كمان المواعيد بتاعتها كويس، وخطط كويس لجريمته. أولا لأن العنف المستخدم في الجريمة كان قوي جدا، رغم إن أمبر كانت فاتحة الخزنة أصلا عشان تخرج منها الفلوس. يعني المجرم مش محتاج إنه يربطها ويعذبها وبعدين يقتلها، إلا لو كان عارف إن أمبر تعرفه كويس، وإنه لو سابها عايشة أكيد هتبلغ عنه. الشرطة برضو بيقولوا إن عمليات السطو المعروفة للناس معروف إن المجرم بيستخدم مسدس أو بيستخدم سكينة، إنما المجرم يستخدم الخنق بإنه يقتل الضحية بتاعته، فدي كانت جديدة بالنسبة لهم. الشرطة كمان توقعوا إن المجرم دخل للمتجر من خلال الباب الخلفي، والباب ده كان جنبه عدد كبير من الأبواب مشابهة ليه بيودوا على متاجر تانية. يعني المجرم لو مش عارف المبنى ده كويس هيبقى صعب جدا إنه يوصل للباب بسهولة. الشرطة لما جمعوا كل المعلومات دي مع بعضها بقوا متأكدين بنسبة 100% إن المجرم يعرف أمبر كويس جدا، واحتمال كبير يكون واحد من الموظفين في المتجر. للأسف المتجر ده ما كانش فيه أي كاميرات مراقبة، وحتى الشرطة لما دوروا كويس في مسرح الجريمة ما كانش فيه أي بصمات ولا حمض نووي ولا فيه أي حاجة توصلهم للمجرم. ورغم إن مفيش أي دليل مع الشرطة يعرفهم من المجرم، إلا إنهم في الوقت الحالي كان عندهم مشتبه فيه قوي جدا. فاكرين براندون اللي جيوفاني شافه وهو جوه المتجر؟ براندون كان موجود في المتجر وقاعد هناك في الضلمة، وكمان كان عامل نفسه مش شايف الفوضى اللي مرمية على الأرض. الشرطة لما سألوا براندون هو ليه ما بلغش الشرطة، قال لهم إنه أصلا ما دخلش الأوضة بتاعت المدير عشان يعرف إيه اللي حصل هناك. قال كمان إنه في اليوم ده وصل لشغله قبل دقايق قليلة من وصول جيوفاني، ولقى إن الدنيا ضلمة، وكان فاكر إنه واصل بدري عن ميعاده. ولما شاف الحاجات اللي مرمية على الأرض كان فاكر إن الشيفت بتاع امبارح هو اللي سايب الحاجات دي بالشكل ده، وإن هو اللي هيضطر ينظف كل الفوضى دي بنفسه، عشان كده كان متضايق جدا. براندون كان مصر في التحقيقات إن ملوش أي علاقة باللي حصل لأمبر، وإن علاقته بيها كانت كويسة جدا وما عندوش الدافع اللي يخليه يعمل كده. بس المحققين طبعا ما اقتنعوش بأي حاجة من الكلام ده. اللي زود الشكوك كمان حوالين براندون إن الشرطة لما اتكلموا مع زمايله في المتجر وسألوه عن علاقة أمبر وبراندون، كل الناس أكدوا إن أمبر طول الوقت كانت بتشتكي منه لأنه كان المساعد بتاعها، وعلى حسب كلامهم إن أمبر كانت شايفاه مهمل جدا، وإنها كانت بتقدم شكوى ضده في الإدارة وبتطلب في الشكوى دي إنهم يمشوه من شغله. بس أغرب حاجة في القصة دي كلها إن أمبر كانت المفروض تبعت الشكوى للإدارة في نفس اليوم اللي هي اتقتلت فيه. يعني بالنسبة للشرطة براندون عنده الدافع
اللي يخليه يرتكب الجريمة. الشرطة عملوا إذن بتفتيش بيت براندون والعربية بتاعته والموبايل بتاعه، بس الغريب إن ما كانش فيه أي حاجة بتربط براندون بشكل مباشر بالجريمة اللي حصلت. والموضوع ده كان غريب بالنسبة للشرطة، لأن زي ما احنا عارفين المجرم أخد معاه 50 سي دي وأجهزة بلاي ستيشن وأجهزة إكس بوكس، وكل الحاجات دي ما كانش ليها أي أثر في بيت براندون. الشرطة كمان لما جابوا سجلات الهاتف بتاعت براندون لقوا إنه ما كانش موجود قريب من المتجر لحد الساعة 2 بعد الظهر، والطب الشرعي محدد إن جريمة أمبر حصلت الساعة 9 الصبح. الأغرب كمان إن براندون قال للشرطة إن عنده حجة غياب قوية جدا، لأن براندون في اليوم اللي حصلت فيه الجريمة كان موجود عند خطيبته بيساعدها هي وأبوها في حاجات في بيتهم. الشرطة تواصلوا مع خطيبته ووالدها وتأكدوا إن فعلا براندون كان موجود عندهم لحد الساعة 1 الظهر. رغم كل ده كانوا الشرطة لحد دلوقتي مش مقتنعين إن براندون ملوش علاقة بالجريمة اللي حصلت، عشان كده فضلوا يومين ورا بعض يروحوا لخطيبة براندون ويتكلموا معاها ويسألوها عن حجة الغياب بتاعته. وخطيبته فعلا أكدت إنه كان موجود عندها وإنه حتى ما خرجش من البيت عشان يرتكب الجريمة ويرجع مرة تانية. في الوقت ده الجنازة بتاعت أمبر اتعملت وبراندون ظهر في الجنازة بتاعتها، وطبعا كل اللي موجودين هناك كانوا عارفين إن براندون هو المشتبه فيه الرئيسي في الجريمة اللي حصلت. عشان كده كل أفراد عيلتها وحتى أصحابهم كانوا بيعاملوا براندون بطريقة وحشة جدا. الشرطة في النهاية اقتنعوا إن براندون ملوش أي علاقة بالجريمة اللي حصلت، خصوصا وإن عنده حجة غياب قوية. عشان كده كانوا مضطرين إنهم يبدأوا تحقيقات جديدة عشان يوصلوا لأي مشتبه فيه جديد. أول حد الشرطة فكروا فيه كان واحد اسمه فريد، وده كان صديق أمبر. والشرطة لقوا إن أمبر كانت بعت رسالة لفريد بتقول له فيها إنها بتحبه قبل دقايق من الجريمة اللي حصلت. بس الشرطة لما تواصلوا معاه لقوا برضه إن عنده حجة غياب قوية في الوقت اللي حصلت فيه الجريمة، عشان كده الشرطة استبعدوه من المشتبه فيهم. الشرطة كانوا حاسين إنهم وصلوا لطريق مسدود في القضية، وما كانش في حل قدامهم غير إنهم يعملوا مؤتمر صحفي يطلبوا فيه من كل الناس إن أي حد عنده معلومة عن الجريمة اللي حصلت يتواصل معاهم في أسرع وقت ممكن. عملوا كمان مكافأة $100,000 لأي حد يساعدهم في القبض على المجرم، واللي وفر المبلغ ده كان المتجر اللي أمبر كانت بتشتغل فيه. الشرطة فعلا وصل لهم عدد كبير جدا من الرسائل خلال الأسابيع الأولى، بس في النهاية الرسائل دي كانت بتوصل الشرطة لطريق مسدود. عشان كده القضية بتاعت أمبر اتحولت لقضية باردة. بعد حوالي 7 شهور من الجريمة اللي حصلت لأمبر، الشرطة وصل لهم مكالمة من واحد وطلب منهم إنه ما يقولش على اسمه، بس الراجل ده أكد للشرطة إن عنده معلومات مهمة جدا عن الجريمة اللي حصلت لأمبر. الراجل ده في البداية كان متردد وبيحاول يتكلم مع الشرطة بالألغاز، بس لما الشرطة أكدوا له إنهم مش هيقولوا على اسمه وافق أخيرا إنه يقابلهم ويقول لهم على كل اللي حصل. الشاهد ده بيقول إن قبل يوم واحد من الجريمة اللي حصلت لأمبر في واحد من أصحابه عرض عليه إنه يساعده في عملية سرقة سهلة وهيكسبوا منها فلوس كتير جدا. ولما الراجل ده رفض العرض كان فاكر إن خلاص العملية اتلغت، بس تاني يوم لما شاف في الأخبار الجريمة اللي حصلت لأمبر بدأ يفكر إن صاحبه ده هو اللي ارتكب الجريمة، خصوصا وإن صاحبه كان بيشتغل في نفس المتجر ده. طبعا دلوقتي كلنا متوقعين إن الشاهد ده كان يقصد براندون، بس لا يا صديقي، توقعك مش في محله، لأن الشاهد ده كان يقصد جيوفاني اللي أول واحد وصل لمسرح الجريمة. الشاهد ده قال للشرطة إنه قابل جيوفاني بعد يوم من الجريمة اللي حصلت وسأله هو أنت اللي قتلت أمبر، وجيوفاني اعترف له إن هو فعلا اللي قتلها. الشاهد بيقول إنه كان مصدوم جدا من الكلام اللي سمعه، وفي نفس الوقت كان خايف يتواصل مع الشرطة لأن جيوفاني لو عرف الموضوع ده ممكن يقتله. بعد المعلومات الجديدة اللي وصلت للشرطة المحققين استدعوا جيوفاني وسألوه عن الجريمة اللي حصلت لأمبر، بس هو أكد لهم إن ملوش أي علاقة بالجريمة اللي حصلت. ولأن الشرطة ما كانش عندهم أي دليل ضده وحتى ما فيش بصمات ولا حمض نووي في مسرح الجريمة، فالشرطة اضطروا إنهم يسيبوه يمشي. الشرطة حاولوا يقدموا القضية للمحكمة بشهادة الشاهد اللي معاهم، بس المدعي العام ما اقتنعش وقال لهم إنه محتاج دليل قوي عشان يثبت التهمة ضد جيوفاني عشان ما يبقاش فيه أي فرصة إنه يخرج من السجن. الشرطة قرروا إنهم يتجهوا ناحية بيت جيوفاني ويتكلموا معاه مرة تانية، بس المرة دي قرروا إنهم ياخدوا منه عينة حمض نووي. هو صحيح ما كانش فيه أي حمض نووي في مسرح الجريمة، بس الشرطة قرروا إنهم ياخدوا منه عينة بحيث إنهم لو لقوا عينة بعد كده يقدروا إنهم يقارنوها بيها، وبحيث كمان إنهم لو أخدوا عينة وهو فعلا المجرم ممكن يبدأ إنه يتوتر ويقول قدامهم أي حاجة غلط.
فعلا الشرطة بدأوا ينفذوا خطتهم واتجهوا ناحية بيت جيوفاني وأخدوا منه عينة، بس لما بدأوا يتكلموا معاه كان باين عليه إنه هادي جدا وما قالش أي حاجة مختلفة عن اللي قالها قبل كده. تاني يوم الشرطة اكتشفوا إن جيوفاني عمل حاجة غريبة جدا. جيوفاني أخد مراته وولاده وخرج بيهم من المدينة واتجه بيهم ناحية مكان اسمه لاريدو موجود على الحدود مع المكسيك. يعني واضح جدا إن جيوفاني ناوي يهرب بعيلته بره أمريكا، بس لأن الشرطة ما كانش عندهم أي دليل ضده فما كانش فيه أي حاجة في إيديهم يعملوها تخليهم يمنعوا من السفر. خلال الشهور اللي بعد كده الشرطة حاولوا بكل الطرق إنهم يلاقوا دليل يربط جيوفاني بالجريمة اللي حصلت، بس كل ده كان من غير أي فايدة. وبعد حوالي سنة ونص هيوصل مكالمة للشرطة من واحدة اسمها فيرونيكا هتكون هي السبب في حل لغز القضية. فيرونيكا دي كانت زوجة جيوفاني، وفي يونيو سنة 2008 تواصلت مع الشرطة وقالت لهم إن عندها معلومات مهمة جدا عن جريمة قتل أمبر. فيرونيكا بتقول إنها لما عرفت في البداية عن الجريمة اللي حصلت لأمبر عمرها ما فكرت في لحظة من اللحظات إن زوجها هو المجرم، بس الشرطة لما وصلوا للبيت وأخدوا منه عينة الحمض النووي كل حاجة في البيت اتغيرت. لأن بمجرد خروج الشرطة من البيت جيوفاني كان متوتر جدا وقال لها إنهم لازم يهربوا في أسرع وقت ممكن. ولما سألته هم هيهربوا ليه قال لها إن الشرطة مشتبهين إن هو اللي قتل أمبر. ولما سألته هو أنت اللي قتلتها قال لها أيوة أنا اللي عملت كده. فيرونيكا بتقول إنها في اللحظة دي كانت خايفة جدا على حياتها وحياة أولادها ووافقت إنها تعمل معاه أي حاجة كان بيطلبها منها. قالت كمان إن جيوفاني طول عمره كان شخص مسيطر وإنها لو حاولت في مرة ترفض له طلب كان بيربطها بشريط لاصق ويضربها وما يفرقش معاه ولاده يشوفوا كل اللي بيحصل ده ولا لأ. قالت كمان إنها كانت متأكدة إنها لو بلغت الشرطة في الوقت ده جيوفاني كان هيقتلها، عشان كده وافقت إنها تروح معاه على حدود المكسيك. وفي يوم وهم راكبين العربية مع بعض فيرونيكا سألته هو أنت اللي قتلت أمبر؟ قال لها أيوة قتلتها وأنا بسرق المتجر. قالت له أنا عايزة أتطلق وأخد الولاد وكل واحد فينا يروح لحاله. قال لها خلينا نروح لكافيه نتكلم مع بعض وهعمل لك هناك كل اللي أنت عايزاه. طبعا إحنا عارفين إنه ما أخدهاش لكافيه ولا حاجة، هو أخدها لطريق مقطوع ووقف العربية وطلع مسدس من جيبه واداها المسدس. قال لها لو أنت عايزة تقتليني فيلا اعملي كده. فيرونيكا رفضت انها تقتله وقالت له انا لو قتلتك هدخل السجن وانت هتموت والولاد هيبقى مالهمش اي حد، عشان كده اخدها هي والولاد ووداهم عند امها. اول لما فيرونيكا حست انها في امان عند امها قررت انها تكلم الشرطة وتقول لهم على كل اللي حصل. الشرطة لما عرفوا كل المعلومات دي كانوا شايفين ان معاهم ادلة كافية تخليهم يقبضوا على جيوفاني، بس المشكلة اللي بتقابل الشرطة في الوقت الحالي انهم مش عارفين هو فين جيوفاني دلوقتي، واللي أكيد بالنسبة لهم بنسبة 90% إنه خلاص سافر المكسيك. عشان كده الشرطة في أمريكا تواصلوا مع الشرطة في المكسيك وبلغوهم باسم جيوفاني ومواصفاته عشان لو لقوا أي أثر ليه يتواصلوا معاهم. وفعلا بعد حوالي شهر ونص تقريبا الشرطة في المكسيك عرفوا إن جيوفاني موجود عند بيت ناس قرايبه موجودين هناك، والبيت ده كان قريب جدا من حدودهم مع أمريكا. الغريب إن الشرطة لما وصلوا لهناك عشان يقبضوا عليه لقوا إنه كان بيلعب بلاي ستيشن بواحد من الأجهزة اللي هو سرقها من المتجر. ولأن في اتفاقية تسليم مجرمين بين أمريكا والمكسيك فالموضوع كان سهل جدا وسلموه هناك لولاية تكساس. الشرطة في الوقت ده قرروا إنهم يعملوا صفقة مع جيوفاني، خصوصا إن كل الأدلة اللي ضده كانت أدلة ظرفية، يعني كانت شهادة مراته وشهادة صاحبه، إنما ما كانش فيه مثلا حمض نووي ولا فيه بصمات. عشان كده الشرطة كان لازم يعملوا صفقة معاه. الصفقة اللي عرضوها على جيوفاني إنه يعترف بالذنب في جريمة قتل مقابل إنه ما يتحكمش عليه بالإعدام ويتحكم عليه بالسجن مدى الحياة مع إمكانية الإفراج المشروط بعد 30 سنة. جيوفاني وافق طبعا على الصفقة بتاعت الشرطة ووافق كمان يقول لهم عن اليوم اللي حصلت فيه الجريمة. جيوفاني بيقول للشرطة إن يوم 29 يناير سنة 2007 اتجه ناحية المتجر وكان هدفه وقتها هي سرقة المتجر لأنه فقد وظيفته ومحتاج فلوس، يعني ما كانش عنده أي نية إنه يرتكب جريمة قتل أمبر. بس أول لما وصل ولقى إنها موجودة هناك بدأ إنه يهددها وهي كانت بتعمل أي حاجة يقول لها عليها، بس لما حاولت إنها تطلب المساعدة قرر إنه يقتلها. الشرطة طبعا ما اقتنعوش بأي حاجة من الكلام ده لأكتر من سبب. أولا لأن جيوفاني ما كانش فقد وظيفته ولا حاجة زي ما قال للشرطة، ده غير كمان إن لو جيوفاني كان عايز فعلا يسرق من غير ما يرتكب جريمة قتل كان هيختار الوقت اللي أمبر مش موجودة فيه في المتجر. جيوفاني كمان قال للشرطة إنه ندمان جدا على الجريمة اللي عملها
وفكر في أكتر من مرة إنه يسلم نفسه، بس ما كانش بيعمل كده لأنه كان بيصرف على ولاده. في النهاية جيوفاني اتحكم عليه بالسجن مدى الحياة مع إمكانية الإفراج المشروط بعد 30 سنة، يعني ممكن يخرج من السجن سنة 2038. بالنسبة لبراندون اللي الشرطة كانوا مشتبهين إن هو المجرم، فكل الناس اللي حواليه كانوا بيعاملوه وكأنه فعلا المجرم. وحتى الشرطة لما كانوا بيضغطوا على خطيبته في الاستجواب كانوا دايما بيسألوها: هو انت ازاي هتعيشي مع واحد زي ده؟ ده اكيد انت هتكون الضحية الجديدة. ورغم كده الشرطة لما استبعدوا براندون من المشتبه فيهم وتأكدوا ان ملوش علاقة بالجريمة، ما حاولوش انهم يحسنوا صورته قدام الناس ولا حتى يحسنوا صورته قدام خطيبته، وكان ده سبب في انهم ينفصلوا عن بعض. براندون قدر يكمل حياته وتعرف على واحدة تانية والاتنين اتجوزوا. وفي يوم من سنة 2018 براندون أنقذ حياة بنت عندها 13 سنة. في اليوم ده براندون كان سايق الشاحنة اللي هو بيشتغل بيها، وشاف بنت عندها 13 سنة كانت هتغرق في العاصفة، بس هو قدر هو والناس اللي هناك إنهم يجيبوا سلم للبنت ويطلعوها من هناك ونقلوها بسرعة للمستشفى، وقدروا إنهم ينقذوا حياتها. بس كده تكون انتهت قضية النهاردة، بس في كلمتين مهمين جدا لازم أقولهم. القناة اللي بدأتها دي إن شاء الله مش هتكون مجرد قناة جديدة، دي بداية جديدة بعد تعب ومجهود 3 سنين ضاعوا في لحظة. أنا حابب في البداية أوجه الشكر لكل زمايلي في المحتوى اللي كلموني ودعموني وكانوا معايا لحظة بلحظة، رغم إن محدش منهم كان مضطر إنه أصلا يعمل كده. معلش خلوني أقولهم بالاسم واحد واحد، لأن كلهم كانوا فارقين معايا جدا وكلامهم كان مهم جدا بالنسبة لي. فأنا عايز أشكر ياسو وهلال وفاطمة جواد ودينا أبو حطب وعمر أحمد وإسراء أدري ونانو تيوب وخالد فرحان. كل دول كلموني وكانوا معايا لحظة بلحظة، وأنا بصراحة مش عارف أقول لهم إيه. كل اللي عايز أقوله إن كلامكم فرق معايا جدا واداني طاقة إن أبدأ من جديد، عشان كده عمري ما هنسى الكلام ده وعمري ما هنسى وقفتكم جنبي. حابب كمان أشكر كل الناس اللي كلمتني على الفيسبوك وعلى الانستجرام وكانت بتسألني عن القناة وبيطلبوا مني كمان إن أبدأ قناة جديدة وهم هيدعموني. فأنا بشكركم جدا ومش عارف أقول إيه بصراحة، لأن ما بعرفش أتكلم في المواقف دي. شكرا ليكم وأشوفكم في فيديو جديد. سلام.